اليوم بترجعي على الشاشه بترجعي ب مش عايزه ارجع. انا عملت 240 فيلم من احلى الافلام، مش عايزه اعمل، عايزه ابقى دور جد، عايزه اعمل دور ام، حاجه زي كده. بتغاري من صباح؟ لا، ولا بحب كنت بتغاري صباح ولا زمان ولا دلوقتي. ما انا عملت معاها افلام، ما بغيرش منها في صباح. انا بحبها، انسانه اموره الحقيقه. طيب. انما انا اخلاق وهي اخلاق تانية. عفوا، هي اخلاق وانت اخلاق، وانا اخلاق تانية خالص. كيف يعني؟ يعني هي عايزه تبقى شباب 100 سنه، انا مش عايزه ابقى شباب. انا راضيه، كنت شباب بقيت ام بقيت جده خلاص. هقول لك حاجه، انا لما بقى عندي 36 سنه شلت حافتي. نعم. لما شلت حافتي ما عرفتش اعمل ادوار البطوله، بقيت اخد ادوار الامهات. انا اللي قلت، مش هم اللي عرضوا عليا. لازم تبقى صادق مع نفسك.